السلام عليكم ورحمة الله. حيا الله متابعين قناة عثمان فلوكس. نقدم لكم واحد الضيوف جدد. الضيف هذا الأزرق كيوي، وهذه الضيفة لارا. هما دابا عندهم واحد المباراة كيتنافسوا فيها، مباراة يعني شاخدة. يلا ما تبقاوش تشوفوا، كملوا المباراة ديالكم. ها يلا اكشن، يلا زيدوا. إذا المباراة تبدأ. إذا التنافس الآن على أشده بين كيوي ولارا، من سيهزم الآخر ومن سيحصل على تلك القطعة، كيوي أو لارا. إذا القتال الآن على أشده. يلا زيد كيوي، جر. يلا زيدي لارا. قتال على أشده بين كيوي ولارا. ترى من الفائز؟ أنا كنرشح كيوي. زيد جر عطيه. هذيك كيوي، زيد معلم. زيد هذيك جر، عطيه ما تخليش لارا تغلبك. هذيك كيوي الزاهم. لارا ما معاتقاش. الإطار التنسيقي مستعد أن يتفاوض مع سماحة السيد مقتدى الصدر أو مع ممثل عن سماحته حول إجراء انتخابات، لكن تعلمين هذه إجراءات الانتخابات يحتاج لها أطر قانونية وآنية. شوفوا سبحان الله، هاد جوج خوت كيفاش متوالفين بعضياتهم، ما كيتفرقوش. سبحان الله. تخيلوا ان هذيك لارا الا مشات شي بلاصه بعيده يتبعها كيوي، ولا مشات هو شي بلاصه بعيده تتبع، ولكن في الغالب كيوي هو اللي كيتبع لارا. المهم ما كيتفرقوش، خاصهم ضروري يكونوا بجوج. سبحان الله العظيم. وسبحان الله هاد الجوج هادو متوالفين بعضياتهم، حتى يعني واحد الامر بالرغم انهم صغار وكذا، فاش كنطعمهم بالسيرنك سبحان الله كيبقاو يوكلوا بعضياتهم. هذا من عجيب ما رايت. سبحان الله العظيم في هاد الطيور. انت بحال هكا كيديروها، كيوكلوا بعضياتهم، وسبحان الله موالفين بعضياتهم، ما كيتفرقوش. وان شاء الله هاد الضيوف الجداد غادي يكونوا معنا، وغادي مازال نديروا فيديوهات. هادو دابا راه قريب يتفطموا، مازال كيشدوا السيران، قريب يتفطموا. هادو اصلا عندهم نص دريساج، مازال ما مدريسيش مزيان، ولكن انا غادي معاهم بشويه راه بداو كيولفوني اصلا. كما شفتوا الاول راه جبتهم، هادو راه كانوا كيخافوا، ما كانوش كيبغيو كاع نشدهم. دابا راه حاليا شويه شي كيوي. يلا زيد هاك انا نلوح لكم الكره. هاك زيد، يلا زيد، يلا كملوا المباراة ولا صافي عييتوا. يلا زيدوا كملوا باش نعطيكم تاكلوا، راه فيكم الجوع نيت. هاك اجي كيوي. هاك زيد، هزه. زيد. يلا انا جبت لكم الكرة. يلا انت شدها كيوي. شدها زيد. لارا خافت، كيولي زاعم. لارا الجبانة. هاك كيوي. هاك زيد. هاديك هذا كيوي، هاديك ما تخافش. زيد هزي. هاك زيد كيوي. هاك هالكورة.
زيد جر الكرة، زيد ضرب. ممكن ما قلت لكم هادو راه يلاه نص دريساج، مازال كنحاولوا نزيدو ندرسوهم مزيان ان شاء الله حتى يتوالفوا معانا. ما عاوتاني نرجعوا حتى يتقاتلوا على ديك لاستيك. ديك جر الكرة، ديك لعب بها. بحال هاد الكرات هادو راه كيعجبوهم هاد النوع ديال الطيور ديال ليزانس. تجيب لهم واحد الكويره بحال هادي كيبقاو يلعبوا بها تيولفوها. ديك جر، هز هزه، هاديك ضرب تقلب معاه، زيد هاديك يلا شوت، هاديك معلم. يلا الخوت، يعني بركة. نتمنى هذا الفيديو عجبكم، هذا الفيديو القصير يعني كان يعني فيديو مع هاد الضيفين الجديدين اللي مازال ان شاء الله غتشوفوهم شي فيديوهات قادمة تكون مزيانة. متنساوناش الخوت بالدعم، بالضغط على الزر الجرس ولايك وبارطاج حتى يعني يكون ديما الجديد ان شاء الله. وتحياتي من قناة عثمان فلوكس. السلام عليكم ورحمة الله.